ها يا بعد عمري، هاي بصمة لا كبيرة ولا صغيرونة، قحاب ادلب تاخذون العيارة، تمصونه مدري تبلعونه، مدري بكساس خواتكم تحطونه. يا بعد دقات عيري، شي اكيد المتحدث والمتكلم عنكم الزعيم حمودي بن دير الزور، النسخة الاصلية وليس المستعارة، صامتكم بن عال كارة. اي والله العظيم يا بعد عمري، هذا المايك صاعد عالتناحات ادلب شلع قلع، يعني احياء وشهداء واموات، عير بكساس خواتكم طلعوا وفات، عير بكساس امواتكم ولعن ابوكم لا حتى القحبة حياة. يعني هذا المايك صاعد على القحبات ادلب شلع قلع بلع، وعالتناحات ولد التناحات اللي اسمائهم كالآتي: مايك ادلب، حمودي السراقبي، والتناحة التالية وطن ابن ادلب ولد، وعلى قحبات ادلب نفر نفر، خواتكم تاخذ العيور على طريق السفر، العن ابوكم لا ابو حتى الممر، ولك بنات ادلب على عيورتنا صارت بخطر. والله العظيم. تعال انت التناحة المسمي روحك مايك ادلب، ابن ام العيور، الليلة راح احتل ادلب من الشمال والجنوب. ابن ام العيورة لا اغتصب اختك وادفع بطيزها القلوب. ابن ام العيورة ولك لا اتناي كانوا امك ولو انه الجو كل الشوب. ابن ام العيورة لا انيك امك ولعن ابوك لابو السيوب، لا انيك امك نيك الارنوب، لا انيك امك لعبها بعير كما تلعب بالدبدوب. ابن ام العيورة لا صمتك بعير المحبوب، لا انيك امك ولعن ابوك لابو المهيوب. تعال انت التناح التالي حمودي السراقب ابن بلاع العيرة، الليلة لا ادفع طيز امك الرخامة. ابن ام العيورة لا انيك امك ادفع طيز القارمة. ابن ام العيورة لا انيك امك يا ام شامة. ابن ام العيورة لا انيك امك واسوي على طيزها علامة. ابن ام العيورة لا اغتصب خواتك الادلبيات واخذ عليهن الغرامة. تعال انت الطيز التالي ابن بالوحة الغضيبة المسمي روحك وطني بن ادلب. ابن ام العيورة الليلة لا اتناي كانوا امك وصعدها على الماطور. ابن ام العيورة لا اترس بكس اختك عيدان البخور، لا انيك امك فنش طيزة بالسيفور. ابن ام العيورة لا انيك امك ولعن ابوك لا والتيفور، لا انيك امك ولعن ابوك لابو المفرور. ابن ام العيورة لا اترس بطيز امك عير الثور، لا انيك امك عير على طيز امك راح يخور مدري يبور. ابن ام العيورة لا انيك امك ولعن ابوك لابو المرور. ابن ام العيورة لا انيك امك ولعن ابوك لا ابو حتى المقرور. يلا ولد بلاعات العير، والله هاي مايكات تحشيش الله الشاهد. خوات امهاتكم انيك اسمعكم تتجاوزون على دير الزور ولدي القحبة، ما تستاهلون لا شد لا ربط الله الشاهد. مايكات تحشيش والله العظيم. يلا يا بعد دقات عير، وهذا مايك تاخذونه من عمكم الزعيم حمودي بن دير الزور. والختام اقول لا اشخ على بنات ادلب شلع قلع، لا اشخ على موات ادلب شلع قلع، لا اشخ على شهداء ادلب شلع قلع، اخوتي القحبة. يلا واقول سير تشاو.